راجل بنتي كيطحن بنتي من القدام وكيطحني انا من اللور، كيشدني في السطح كيخشيه فيا من اللور حتى الزربه العطشانه. القصة ديالي كيفاش بدات مع راجل بنتي، مني ولدات بنتي بالفتيح ما بقاش كتقدر توقف وتشقى في الدار ديالها، وجيت انا باش نحضيها. انا اللي كنطيب ليها، نصبر ليها الحوايج، نصاوب ليها الحليب لل bébé. ايوا ولكن وليت كنشوف راجل بنتي غير كيشوف بيا واحد العينين عنده وواحد البزاكلو عنده، فين ما ندور لقاه مطيم وكيدور حدايا في الكوزينة. ايوا واحد النهار انا باكا كنشقى في الكوزينة، وهو جاب واحد القرعة ديال الماء دار راسو باغي يعمرها، وحطو عليا من اللور ودخاه فيا حتى الزربه العطشانه. ما دويتش انا، ولكن ما نكذبش عليكم عجبني الحال من يسرحوا ليا مع المراود. ايوا واحد النهار صبنت الحوايج، حيدتهم من ماكينة الصابون وطلعتهم للسطح. ايوا حتى قلقاه هويا مورايا في السطح، قال لي انا عاونت نشر معاك الحوايج للماك والحوايج غيجيوك ثقال. ايوا ويجرني ويضحكني لواحد البيت عنده في السطح، ونعسني على كرشي فوق واحد المضربه، ويجبد لباس ياكلو ديالو. مني شفتو انا فرحت وتخلعت، عنده داك الشي كبير ومدلي. ايوا صافي ويسرحو معايا حتى لزدق هذاك. صافي من تم ولا يوميا ضروري خاصني نطلع للسطح نصبن باش يعطيه ليا.